بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. فإن شهر رمضان هو أبرك الشهور وأزكاها، تنزل فيه الرحمات الإلهية والبركات الربانية، وتطهر النفوس من العصيان والآثام ومن نقائض الخصال وشوائب الفعال، وتغفر فيه الذنوب وتزول العيوب. فهو شهر الغفران والإحسان، شهر الصفاء والنقاء، شهر الذاكرين والصابرين، شهر العابدين الحامدين. هذا الشهر الكريم أوله رحمة، وأوسطه مغفرة، وآخره عتق من النار. من هم فيه بخصلة من خصال الخير كان كمن أدى فريضة، ومن أدى فيه فريضة كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل شهر رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار، وتجلى ربنا بالجود على عباده الأخيار، وباهى ملائكته بالمؤمنين الأبرار الصائمين بالنهار والمستغفرين بالأسحار.